فما اقبال، العباد قاعدة تاخذ في اللحوم نتاع الخيل، خيول؟ والله شوية شوية هكاك، اي خير ولا يمشي ياخذ العلوش ب 33، على الاقل انا ب 10,000 انا وياك. اعطيني الاسعار اللي عندك، بقداش الكيلو؟ كل شيء ب 10,000، سلامية ب 10,000، هبرة ب 10,000، كتلاتة ب 10,000، اسوام مناسبة. اما باللي الخدمة ما فماش. فما عباد مثلا تقول لك ان مثلا لحم الخيول ما ناكلوش خاطر ساعات يبدا مغشوش، صحيح الكلام هذا ولا غلط؟ صحيح بالطبيعة، كل واحد كيفاش يحب يخدم. أنا كي معنا مزرة الخيول نذبحوا كل الخيول، فما مزرة خيول وحمير. فما عباد تقول لي هي تخدم خيول وما تخدمش خيول. بلاكة مكتوبة خيول وحمير، معناتها راهو مخلط. كي تلقى بلاكة خيول معناتها راهي خيول، معناتها تذبح كان الخيول، ما تنجمش تذبح حاجة أخرى زيد. برشا عباد تقول لك لحوم الخيول انا ما ناخذوش على خاطر النجم مثلا يكون مغشوش، انت اعطيني رايك كمواطن هاك تشري قاعد. ايه، تو هو الحصان ياكل في القرط ويشرب في الماء هكا ولا، والعلوش ياكل في القرط ويشرب في الماء، ماهوش حرام معناتها. والله ديما نجي نشري حاجة بنينه برجولي، واقسم بالله ننصح العباد معناتها يجوا ياخذوا.